لو نفترض اعطيناك ادارة نادي الشرطة، شنو راح تسوي؟ لا انا هاي المواصيل ما انا عوفنا بالمدرج اللي. ما تحلم هيك احلام؟ لا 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 لا. ابد؟ لا. نرجع ليوسف. تحياتنا للادارة طبعا.